الله يقول أنا عند حسن ظن عبدي بي، أحسن الظن بالله. يؤتى يوم القيامة بالرجل فيؤمر به إلى النار، فيصل إلى شفير جهنم، فيلتفت فيقول الله عبدي عبدي ما الذي ألفتك؟ لماذا التفت؟ فيقول يا رب يا رب ما هكذا كان ظني بك في الدنيا، ما كنت أظن هكذا بك في الدنيا. فيقول الله عبدي وماذا كنت تظن بي في الدنيا؟ قال يا رب كنت أظن بك في الدنيا أنك سترحمني. قال قد رحمتك، قال قد رحمتك، خذوا بعبدي إلى الجنة. احسنوا الظن بالله. يا صباح الخيرات، صباح الجمال، صباح التفاؤل على احلى اخوات في الدنيا. ازيكم؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. النهارده فيديو جديد، وزي ما انتم شايفين كده عملت افطار لاولادي بيحبوا كورن فليكس الصبح واخر الليل برضو. وهنا كنت عايزه اجيب خبز بالقمح، بس الصراحه لقيت اللي هو بالشوفان ولقيت انواع تانية. اخترت اللي هو العيش اللي هو النخاله ده، بس بصراحه انا ما حبيتش طعمه خالص. يعني حطيته في الفريزر بعدها بعد ما طلعت نص رغيف كده اعمل لي بجبنه كده واكل، يعني عشان اعمل لي فطار. الناس اللي بيقولوا لي يا منى اتكلمي عن العمليه واتكلمي على نظامها، انا بصراحه يعني في حاجه كده ملخبطه معايا في موضوع العمليه، فانا مش عارفه ان انا اديلكوا اي حاجه الا لما اروح اعمل متابعه الاول عند الدكتور واشوف الدنيا هتبقى ماشيه معايا ازاي، عشان اعمل لكم فيديو تبقوا ابقى عارفه ان انا مستفيده ايه وافيدكم بايه. وجبت العيش اللي زيه الناشف، فانا مش عارفه لا احب ده ولا احب ده. فزي ما انتم شايفين كده ده الغدا بقى بتاعي. انا الشوربه طبعا بشيل الدهون من عليها، يعني بسيبها في التلاجة وبشيل الوش بتاعها. وطبعا باكل الكوسه المسلوقه، حته لحمه مسلوقه. انا عديت طبعا الشهر ونص، فكان اخر اسبوع في الشهر ونص، اخر يعني قعدت شهر وثلاث اسابيع، يعني شهرين الاسبوع كان اخر ليا ان انا اكل فراخ ولحمه مسلوقه خلاص، وبعد كده اكل البيت العادي. خرجت انا والجنى والولاد ان انا جبت شويه طلبات من البيت، والولاد قاعدين يلعبوا في المكان الجميل ده و... وزي ما انتم شايفين كده بصراحه الولاد بيحبوا قوي المتاهه والحاجات اللي هي الغريبه اللي معموله دي. سبتهم يلعبوا شويه وقعدت انا وجنى في جنب واشترينا طلباتنا وقمنا مروحين. عايزه اقول لكم الكرنب غالي اصلا ومش موجود في اي مكان، وانا طبعا من قبل العمليه بكتير ما عملتش كرنب خالص لاولادي وطلبوه مني، فلقيت دي ب35 جنيه قمت جايباها. وجبت الشبت اهو مسافه الليل والله، وجيت ابص لقيت الحاجه دي بليت، مش عارفه ايه السبب. انا طبعا جاي بالليل قمت قايله ايه، طب انا ما كانش ليا مزاج يعني بصراحه اعمل حاجه، وكان نفسيتي مش كانتش كويسه. قمت رايحه قايله ايه الصبح اقوم اكمل الشغل، لان الخساره الخضار هيبوظ. اللي قدرت احطه في التلاجة زي ما هو بكيسه وحطيته، والباقي زي ما انتم شايفين كده البدنجان. انا كان نفسي اكل البدنجان قوي قوي، وريحته في مناخيري من لما كنت بشمه، وانا ايام ما كان ممنوع من الاكل يعني. فقلت اول حاجه كده اجيبها البدنجان عشان اعمله ايه واكل منه طبعا مش هيبقى مليان زيت، لا هيبقى حاجه بسيطه. فجبت النوع ده برضو. النوع ده ممكن اعمله مخلل او ممكن اكله كده، يعني انا بحب اكل البدنجان كده عشان الانيميا. ولما لقيت ده بلدي قمت جايبه إيه برضو كيلو ونص. واشوف انا هعمل فيه ايه، يعني لسه مش عارفه هحشيه هخلله مش عارفه يعني لسه. وجبت كمان شويه الخضار اللي قدامكم ده. الحمد لله يعني الخضار على قد ما غالي، بس انا حبيت اجيب من كل حاجه نص كيلو، يعني جايبه نص فلفل، نص ليمون، كيلو ونص بدنجان كده يعني. بشكل عشان الحاجه ما تبقاش عندي كتير وابوظ الدنيا. زي ما انتم شايفين ده البدنجان ده الفلفل الرومي يعني والليمون. هنا الخيار الكيلو ب20 جنيه اهو، خيار بلدي حلوة اهو، جايبه برضو للسلطة والواحد ياكله كده مع سندوتشات الجبنة والحاجات دي. آه، دي ايه بقى؟ نسيت والله. طماطم. طماطم طبعا غالية جدا، الطماطم دلوقتي بقت ب30 وب25، فانا جبت لما لقيتها ب20 قمت جايبه 2 كيلو. تمام يا بنات. ولسه في حاجة تانية طبعا ده البن كانت سمسم بدوني، فهو وقع منه غصب عنه الكيسة اتفتحت، بس الحمد لله جوه الكيسة. انا طبعا بكره ريحة البن كره ما اقولكوش. فساعة ما وقع انا طبعا عايزة الحق الموقف بسرعة واحطه في برطمان واقفله وكده. فقلت بقى ايه، طبعا انا كنت هنا جايبة شوية حلويات لولادي اوريها لكم دلوقتي. المولد النبوي كل سنة وانتم طيبين، ويا رب يعني نعيش كده في سعادة وهنا وراحة بال يا رب.
وحبيبنا ورسولنا الكريم، يعني بجد يعني أحلى أيام في الدنيا، والواحد يحتفل بمولد النبوي، يعني أحسن حاجة الواحد يحسها بصراحة، بتبقى أيامه جميلة و... والحمد لله على كل حال. في كلام كتير بس معلش تايه عن بالي. المهم جبت حصان. هي عادات وتقاليد يا بنات، هي في عروسة وحصان، البنت عروسة والولد حصان. أنا طبعا من صغر ولادي واحنا معودينهم نجيب لهم عروسة وحصان. وجبنا لهم حلاوه مشكله. كان زمان بيجي بقى الحلويات دي في علبه مشكله كده، بس دلوقتي كل حاجه بقت مغلفه للناس اللي ما بتحبش الحاجات دي. طبعا جبت قشطه والبتاع اللي هو اللذيذه والمكس والجزريه والمعاه الفوليه وجوز الهند. بصوا جايبه شكلت، انا شكلت كل حاجه من دي اربعه اربعه عشان ولادي. يعني ايه، انا ماليش في الحاجات دي، فشكلت كده انواع عشان برضك ايه، كل واحد يبقى ياخد زي مثلا حاجه، واحد نفسه في حاجه يبقى التاني ايه، يبقى زيه يعني. كيلو الحلويات المشكل ده كان ب100 جنيه، وكان العروسة ب20 والحصان ب20. انا جيت رايحة اجيب لولاد لجنى عروسة اكبر من كده هي واخواتها، قالت لي لا هاتيها صغيرة، لاني يعني انا ما جبتش الصغيره خالص ولا الكبيره خالص، يعني الوسط. ما رضيتش، يعني انا ولادي ما لهمش خالص في الحلويات اللي هي الحمرا دي، فيها لعلة وكده، فالواحد مش عايز يعني امراض، فانا بقى تفاريح بس، واحسسهم المولد النبوي والهجره والمكه، وفهموا الرسول احداثه كانت ازاي ومات ازاي واتولد ازاي، وبنقعد نحكي القصه بقى، وعشان يعرفوا الدنيا ماشيه ازاي يعني وكده. لكن العروسه والحصان مالهاش علاقه، عشان انا عارفه ان حد يطلع يفهم كلام غلط، لا مالهمش علاقه طبعا، بس دي تفاريح للولاد عشان يعرفوا القصة، ويعرفوا سيدنا محمد، ونفكرهم. يعني مش عيب لما نفكرهم مثلا من يوم ما اتولد لحد ما مات يعني وكده، يعني نشوف الدنيا ماشية ازاي مع الولاد. حطوا لي لايك من ايديك الجميله، واشترك في القناه لاول مره تشوف القناه، دوس على كلمه اشتراك وشير الفيديو لاصحابك. ان شاء الله باذن الله نستمر على القناه دي، وفيديوهاتي كلها تنزل على القناه دي، و... و... وباذن الله خير. واتمنى يعني يكون الفيديوهات اللي جايه باذن الله تعجبكم، هيكون فيها احداث جميله، وهيكون فيها ان شاء الله نظام احدث واجمل، لان في حاجات كتير اتغيرت جوايا، وحاجات كتير هتبقى احسن يعني باذن الله. وجديد شديد زي ما بيقولوا كده، جديد شديد. لان زي ما الواحد ما بيتكسر بيطلع من الكسرة قوي يعني، فان شاء الله باذن الله خير. وهنا بقى بفضل البن اهو، وهبدا ان انا اغطيه واربط بقى الباقي ايه بالشنطه، دول ابقى افضهم في برطمان تاني. كنت جايبه تقريبا الربع كيلو بن ده كان هو التمن ب27، يبقى يعتبر نص ب56 تقريبا. انا بجيبه الجوز، لان اصلا انا ما بحبش البن خالص، فبجيب له اللي هو النوع البن الفاتح. وزي ما انتم شايفين كده اهو الدنيا تمام. بمسح بقى مطرحي، لان بصوا ريحته بفضل اعقم المطبخ طول ما انا واقفه. القهوه انا نفسي احبها والله، بس غصب عني يعني، في ناس كتير عامله زيي برضو يعني، مش انا لوحدي الحمد لله يعني كده. تعالوا بقى نشوف بقى التلاجة. انا بس دخلت نمت وصحيت، كنت جايه تعبانه بصراحه، وقمت رايحه نايمه، والصبح بقى صحيت بدري. خلصت اللي ورايا، لقيت بقى طبعا منظر التلاجة، انا فضيت كل اللي فيها، وقلت بقى الحاجات اللي ملهاش لازمه وكده، وقلت بقى يعني طبعا النهار قدامك اهو، لسه ما طبختش ولا عملت اي حاجه. قلت بقى اول حاجه ادخل عليها هي التلاجة عشان الخضار ما يبص، لان انا اول ما جيت حطيت الخضار كده بالشنطه بتاعته في قلب التلاجة، فقلت لا يعني منظر مش كويس، وانا مش متعوده كده. انا اصلا يعني المفروض كنت نضفت التلاجة الاول، وبعد كده خرجت اشتريت حاجتي عشان اما اجي احطها على طول بالمنظمات وعلى طول. بس يلا مش كل مره، فانتي تعلمي الخطوه دي احسن لك واسهل بكتير، بدل ما تشتري حاجتك وتيجي تسيبيها قدامك وتقعدي ترتبي وتغسلي وتعملي، لا. خلي تلاجتك اول ما تروحي تخرجي تجيبي حاجه الشهر، نضفيها الاول، وبعد كده بقي هاتي الحاجه يعني ورتبيها براحتك. هنا زي ما انتم شايفين بقى بدات اجيب البخاخ اللي فيه كلوركس الوان ده، بس طبعا فيه مش كتير يعني، كلوركس خفيف. وبدات ان انا امسح كده، وطبعا المكان ده كان مطرح جيلي من ايام، والله العظيم اللي قلت لكم العمليه مش هتصدق، ايام ما كنت بعمل يعني، ايام الجيلي يعني من اسبوعين فاتوا. وبدات ان انا امسح رف برف، انا مره اشيل القرفه في اغسلها، ومره امسحها على الناشف زي ما انتم شايفينها كده بصراحه. يعني مش هكذب عليكم، انا مره كده ومره كده، يعني مش دايما ان انا بشيلها واغسلها، لا. انا مره كده ومره كده، طول ما لو التلاجة صعب اوي منظرها، لا بشيل الرفة واغسلها، لكن طول ما هي كده لا، هي مسحه بسيطه، وهتشوفوها دلوقتي بتبرق زي الفل. لازم نحافظ على حاجتنا، لان بصراحه الحاجه ولعت نار، والواحد ما عادش عارف يجيب اصلا اي حاجه، فالحمد لله وشكرك يا رب، الحمد لله ان احنا قدرنا نجيب كل حاجتنا. وهنا برضك مكان الميه، عايزه اقول لكم برضك ان انا مسحته. وهنا جيت احط البرطمان بتاع المخلل ده، لقيته ايه عالي، فقلت اشيل الرف ده واضيق المكان شويه، طلعه لفوق عشان ياخد ايه المساحه.
اي نعم شكل التلاجة ما بيكونش حلو والرفوف ضيقة في بعض، بس مش مهم الشكل، المهم ان احنا نستخدم حاجتنا وتكون مرتبة بشكل يعني انسق، يعني تبقى نسيقة كده في ترتيب مش عارفة اقول لكم المعنى يعني. وهنا بحط بقى السمنة دول مش عارفة اسمها ايه، وهنا بقى الجبن والحاجة بحطها في الرف الاولاني عشان تبقى ايه، تبقى قدامي كده ولادي. والمخلل الزيتون ده برضك احطه تحت كده مع المخلل التاني، واحط برضك بتاعة الكاتشب وكرنبايه حطيتها تحت، واحط برضك معاها الشبت عشان ايه يعني تبقى قدامي برضك عشان اخدها ونعملها، يعني ما نطولش عليها لان اصلا هي جايه اصلا دبلانه ومش اللي هي متحمله اي حاجه. الخضار اصلا من كتر ما هو غالي إن عند الناس بدأ يدبل اصلا. فشوفوا مجرد بس تاني يوم تاني يوم الخضره عملت ايه، اصفرت. وهنا الكوسه رجعتها ورا عشان احط وعشان احط الباذنجان قدامها. بس هتشوفوا دلوقتي انا ما حطيتش الباذنجان في منظمات عشان انا كده كده ان شاء الله هعمله، فمش عايزه احطه في منظمات واتركه وكاسل، لا انا بسيبه قدامي كده مفروض في التلاجة اقدر ان انا ايه اعمل على طول. هنا فضيت الشنطه اللي فيها الليمون مع الفلفل مره واحده، قلت يعني ايه انا جايبه كميات قليله وعادي الحمد لله يعني الدنيا تمام. فزي ما انتم شايفين كده. وهنا برضو افضي برضو الخيار، الحاجة الخضرة ما شاء الله بتدي شكل حلو قوي يعني. وهنا هحط برضو الباذنجان اهو، احطه بالشكل ده لان اصلا ما فيش منظم هياخده، يعني ان انا جايبه الحبايه على قد طبخه، يعني ما جبتش ملوه الصغير، لا انا جايبه الحبايه تكون كبيره على قد كفه ايدك كده على قد طبخه. وهنا زي ما انتم شايفين برضو ايه بحط الباذنجانه في الرف التاني ده، حطيته بالمنظر ده. انا هو مش شكله مش لطيف، بس انا زي ما قلت لكم انا هاخده على طول مش هستنى يعني. بس المهم ان الحاجه يعني التلاجة نظيفه وشكلها حلو. هنا بقى نسيت احط الرمان، طبعا الثلاث رمانات دول كانوا كيلو كيلو ب25 جنيه، فجبتهم وقمت حطاهم كده برضك قدامنا عشان نبقى نعملهم عصير ولا نعملهم اي حاجه. وطبعا جبت هنا بقى البخاخ بتاعي ومسحت ايه التلاجة من بره. كلوركس الالوان ده سحر، يعني بدل ما تقعدي بقى تشتري خلطات واحنا في زمن غالي بقى وكده، لا هو كلوركس الوان. لو عايز تعملي خل، لا اعملي خل وبريل وميه، لكن انا بحب كلوركس الالوان نظافه وتعقيم. بس ما بيبقاش كتير عشان ريحه التلاجة، يعني عشان ما حدش يقول لي ده ريحه التلاجة كلور، لا ما بقى مخففه خلاص، ده يعتبر غطا على البخاخه اللي انتوا شايفينها الكبيره دي. بس كده، ومسحت الديب فريزر معاه. وطبعا ده كان الفيديو بتاعي، يا رب يكون يشجعكم وكده، واشوفك على خير فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.